دابا ان شاء الله الاصدقاء غادي نتعرفوا على كيفاش تقدر تسجل بالنسبة للسلك ديال ضباط الصف، بالنسبة للقوات المسلحة الملكية ولا البحرية ولا القوات الجويه. طريقه التسجيل بسيطة، déjà في القناة غادي تلقاو ان شاء الله الفيديو ديال طريقه التسجيل بالنسبة للسلك ديال الضباط. حاولت على انني ندير جوج ديال les vidéos، نقسم باش تكون الامور واضحه، لان كل سلك والشروط ديالو. الضباط باك 2025، السلك ديال ضباط الصف باك 2023، باك 2024، باك 2025. عندكم الحق تقدروا على انكم تدفعوا بالنسبة لكاع التخصصات اللي كاينين في السلك ديال ضباط الصف. حاجة اخرى، اخر اجل ديال التسجيل راه مازال لكم حتى نهار 4 شهر 5، يعني مازال عندك الوقت. غير هو نصيحة اللي غنصحكم، انتبهوا مزيان في طريقه التسجيل، لانه اي خطا كيساوي الاقصاء. حاجة ثانيه، ما تنسوش تابوناو في ال page ديالنا اللي كاينه في انستغرام. علاش؟ لانني ناوي ان شاء الله ندير لكم مجموعة ديال les lives في هذا الشهر المبارك اللي هو شهر رمضان، الناس اللي كيتفرجوا في الفيديو في رمضان، باش تقدروا ان شاء الله تاخذوا فكرة على كاع التخصصات اللي كاينين في المدارس العسكريه، على مجموعة ديال المدارس العليا كاينين مورا الباك، l'ENSA، ال médecine. غيكونوا les lives مع طلبه déjà كيقراو في هذه المدارس هادو. الحاجة الثانيه، القناة بلا ما نوصيكم لمصلحتكم، باش ان شاء الله ما تزقلوا عليكم حتى مدرسه، تقدروا كذلك تابوناو في la chaîne و partager مع صاحبك. هاد القضية راه مهمة بزاف. دابا جاي ما نطولش عليكم بزاف، نتعرفوا على كيفاش نقدروا نتسجلوا بالنسبة للسلك ديال ضباط الصف. اول حاجة غادي نبدا بها، الا كنتي تسجلتي في السلك ديال الضباط، تسجلتي في السلك ديال الضباط، donc déjà قديتي الحساب ديالك الى اخره. هاد l'étape اللي انا غادي ندير دابا غير سكيبيها، لانني غادي نعاود نشرح لك نفس الحاجة اللي انت طبقتي، اللي هي كيفاش تعمر ال formulaire الى اخره. مزيان، اجي دابا نطرقوا لاول مرة غتدخل لهاد البوابة هادي. donc بعد ما غتدخل، اول حاجة غادي دير بلا ما تجي هنايا، اول حاجة غتطلع الفوق، غتمشي فين كاين هذا الراجل هذا، وهنا غتكليكي على اقوم بانشاء حسابي على هذا الشكل. مزيان، هنا غتطلع لك هذه الاستمارة ولا هذا ال formulaire. هذه الاستمارة مهمة بزاف، غنعاود ناكد عليها، واخا هاد الهضرة كثرتها بزاف، ولكن الاهمية ديالها. اي خطا هنا غلطتي كيساوي الاقصاء، واخا تكون عندك 20 في النقطة كيساوي الاقصاء، وصعيب بزاف تجيك convocation. donc هاد القضية مهمة بزاف الواحد يرد ليها البال. الاستمارة بسيطه، كتعمرها بالمعلومات ديالك، كتعمر الكنيه، السميه، ب français، بعربيه، ديال الام، ديال الاب، كدير رقم بطاقة التعريف الوطنيه، الجنسية ديالك، كتعمر هاد المعلومات اللي كاينين هنايا كاملين، وكتجي هنا كتكوشي هنايا، كتعاود تكوشي هنايا، وكدير انا لست بروبو، وكتكليكي على اقوم بانشاء الحساب ديالي. الا خفتي على انه تغلط وبغيتي على انه نتكلفوا لك حنايا باش اننا نسجلوك ماشي في هاد les écoles هادو، انما كنتكلفوا نسجلوا في 44 مدرسه عليا، فراه تقدر تعمر هاد الاستمارة هادي اللي كاينه هنايا، وانا غادي نتواصل معك ان شاء الله، وغادي نحاول نشرح لك بالضبط شنو هما الحوايج اللي نقدروا نعاونوك بها فيما يخص الخدمات ديالنا ديال التوجيه والاعلام والتسجيل في المدارس اللي كاينين مورا الباك. يلا دابا نكمل لكم طريقه التسجيل. مزيان، كي قلنا بعد ما كنعمروا هذه الاستمارة هذه كاملة اللي كاين هنايا، كنجي هنا وكنكليكي على اقوم بانشاء حسابي. مزيان الاصدقاء، هنايا شنو غادي ندير؟ هنا غادي ندخل ال mail ديالي، ال mot de passe اللي انا اختاريت، وغنكليكي على ولوج على هذا الشكل هذا. نتسنى غير واحد شويه، غيطلعوا لي هنا les concours اللي كاينين. كي قلنا يعني هاد les concours تقدروا تدفعوا ليهم، غير هو ردوا البال واحد المساله. هاد المسالة هذه ان شاء الله غادي نخليها لكم في story ديال القناه، وغتلقاوها هنايا باش تبقاو ترجعوا ليها، اللي هو غنخلي لكم كل تخصص. مثلا بالنسبة للسلك ديال ضباط صف القوات المسلحة الملكيه، لانه كاينين بزاف ديال التخصصات هنايا وعندك الحق غير في ثلاثه، وهاد القضية مهمة بزاف وغنعاود نشرحها لكم. غنخلي لك مثلا المشاة، شكون هما الناس اللي عندهم الحق يدفعوا، واش باك جميع الشعاب ولا بكالوريا علميه، باش تكون الامور واضحة وصافي. بالنسبة للسلك ديال ضباط صف القوات المسلحة الملكيه، كما داير لينا هنايا، يرجى الملاحظة انك مقتصر على اختيار ثلاث مباريات فقط، يعني من التخصصات اللي كاينين هنا كاملين، المشاة، المدفعيه، الخيانه، النقل، التموين، سلاح الاشاره، العتاد، الصحة العسكريه، التمريض العسكري او عفوا الرياضة العسكريه، عندك الحق تختار غير ثلاثه. لهذا قبل ما تختار ال concours انتبه مزيان، كتبهم عندك في شي ورقة باش تعرف les concours اللي انت غادي تدفع ليهم، وتعرف كل concours وعلى شحال كيقبل. لهذا الا بغيتو ندير لكم فيديو نشرح لكم فيه كل تخصص من هاد التخصصات تقريبا المعدل على شحال كيقبل. الا كنتم مهتمين بهذه المساله، مستعد ندير لكم هذا الفيديو هذا ان شاء الله. غيكون فيديو في يوتيوب الا كتاب. الا وصلتوا لهذا الفيديو ل 5000 like راه سهله، ما غتخسر والو. كذلك غادي يكون live في انستغرام، نحاول نجاوبكم على كل تخصص من التخصصات وشنو هما الحوايج اللي كيتقراو، formation كيفاش كتكون الى اخره، باش الواحد تكون عنده يعني تكون عنده فكرة واضحة على هاد التخصصات هادو. مزيان. donc اسيدي، انت بعد ما كتطبق هاد المسائل اللي انا قلت لك كاملين، كتختار ثلاثة التخصصات تدفع لهم. غتدفع المشاة، غدير المدفعية وغتختار الطب العسكري ولا المصالح الاجتماعية على حساب. donc انا غندير المشاة، بغيت ندفع المشاة، كنكليكي على ال concours على هذا الشكل. هنايا الشروط déjà خصك تكون شتيهم قبل، كي قلنا باك 23، 24، 25. مزيان. كتكليكي على التقدم طلب الترشيح على هذا الشكل هذا. كيقول لك هنا راه déjà دفعتي لثلاثه. القضية انا درتها وتعمدت انني ندير، لانه الا دفعتي لواحد التخصصات وبغيتي تبدل ولا بغيتي تزيد شي تخصص راه ما تقدرش، يعني انا عندك الحق غير في ثلاثه. donc انا غنحاول انني نشرح لكم ب compte اخر باش تكون الامور واضحه. موراها كتجينا وكتكليكي على التقدم بطلب الترشيح. كيقول لك هل انت متاكد انك تريد التقدم الى المباراه؟ كدير هنايا نعم على هذا الشكل هذا، وكتكون تسجلتي بطريقة صحيحه. نفس الحاجة غتعاود ترجع عاوتاني من الاول. هادشي القوات المسلحة الملكيه، اختارينا المشاة. دابا غادي نختار تخصص اخر اللي هو مثلا غادي نختار مثال وصافي، غنختار الطب ولا التمريض العسكري على هذا الشكل هذا. هنايا كنشوف الشروط اللي هما شارطين، وموراها كندير التقدم بطلب الترشيح، كنتسنى شويه. نفس الحاجة هنا كيقول لك اختار الشعبه، واش ممرض ولا كاتب طبي. مثلا غندير ممرض وغنكليكي على تاكيد وغنعاود نكليكي على نعم ونكون تسجلت بطريقة صحيحه. هادشي اللي قلت لكم راه التسجيل بسيط بزاف بالنسبة للمدارس العسكريه، اسهل حاجة ولا احسن مدرسه تقدروا تسجلوا فيها. نفس الحاجة غنرجع عاوتاني للاستقبال. دابا اختاريت جوج، دابا بقى عندي الحق نزيد وحده. donc انا غادي نختار المصالح الاجتماعية على هذا الشكل هذا، كنشوف الشروط ديالها مزيان، وموراها كندير التقدم بطلب الترشيح، كنكليكي هنايا على نعم وكنكون تسجلت بطريقة صحيحه. هادشي اللي كاين بالنسبة للطريقة ديال التسجيل. بالنسبة للسلك ديال ضباط الصف، باش تشوف les concours اللي سجلتي فيهم، تكليك على الاطلاع على المباريات وغتلقى هنايا. déjà انا déjà كتسجل في سلك الضباط وزدت عليه حتى ضباط الصف. donc هادشي اللي كاين فيما يخص طريقه التسجيل. دابا ندوزو بالنسبة لباقي المباريات باش ما تلفوش. مثلا المدرسة الملكية البحرية حتى نفس الحاجه، تقدر تختار التخصص اللي انت بغيتي. كتسنى واحد شويه، كتكليكي على ال concours على هذا الشكل، كتشوف الشروط ديالو الى اخره. هنا يردوا البال، كيقول لك يجب على المترشح ان يكون حاصل على شهادة البكالوريا في احد الشعب العلميه، يعني الا ما كنتيش علمي راه ما عندكش الحق تدفع المدرسة الملكية البحريه. كتكليكي على التقدم طلب الترشيح الا كنتي علمي، كتختار هنايا الشعبة اللي انت بغيتي، افراد الملاحين ولا المشاة البحريه. مثلا غندير المشاة البحرية وكندير تاكيد وكنكليكي هنايا على نعم وكنكون تسجلت بطريقة صحيحه بالنسبة للمدرسة الملكية البحريه. المدرسة الملكية الجوية نفس الحاجه، كتختار ال concours، كتكليكي على ال concours مرة اخرى، كتشوف الشروط ديالو مزيان على هذا الشكل. عاوتاني الشعب العلمية هما اللي عندهم الحق يدفعوا. كدير اغلاق وكتكليكي هنا على التقدم بطلب الترشيح، كتختار التخصص اللي انت بغيتي، واش بغيتي دير التخصص ديال الطبخ ولا بغيتي التقنيين المتخصصين الغير الملاحين على هذا الشكل هذا، وكدير سيدي تاكيد، كتعاود تكليك عاوتاني على نعم وكتكون تسجلتي بطريقة صحيحه بالنسبة لسلك تلاميذ ضباط الصف القوات الملكية الجويه. هذه هي طريقه التسجيل الصحيحة الاصدقاء بالنسبة لسلك ديال ضباط الصف. نتمنى لكم التوفيق وشكرا على الثقة ديالكم ومرحبا بكم واللهم يسر.